عليكم، عساكم بخير وبصحة وعافية. أمس إذا ما أعرف كنتم متابعين الستوري ولا لا، رحنا لبي بي سي وخذينا منهم الرام ماونتس. الرام ماونتس طبعا أريدهم عشان أركبهم في الكروزر وأحط عليهم أشياء معينة يكونوا قريبة مني وسهولة الوصول إليهم وكذا. فراح تشوفوا الرام ماونتس وطريقة التركيب بإذن الله. خلوكم معي. زين، خلوني اعرفكم على الرام ماونتس. طبعا عندكم طرق كثيرة انتم تقدروا تركبوها في السيارة. اللي ما حاب انه يخرم كثير ويحط سكروبات كثيرة، ففي حل جدا حلو اللي هو هذا طبعا هو الجاتر. تاخذ الماونت، تشوفوا وراه هذه الحديدة وهنا، ويدخل على طول داخل goes into the gutter rail اللي موجود هنا، وعاد you mount anything you want on top of it. فخلي بنركب الماونت اول وبنرجع نركب هذا في السيارة ونشوف شكله كيف بيطلع. اوكي، في الماونت الاول اللي ابغى اركبه على اللاند كروزر هو هذا طبعا مثل ما تشوفوه يسموه الاكس جريب. this is the medium size ويمسك التلفون. عشان اريد يكون قريب مني اخترت اللونج ارم بكل سهولة. شوفوا القطعة هذه، الكرة اللي موجودة تدخل هنا، تيت شوي، تاخذ القطعة الثانية اللي هي الصوب الثاني وتحطها داخل نفس الطريقة. تمام. للبرقية خذيت الاكس ماونت اللي هو سمول صغير، وخذيت ايضا الارم الصغير، لان البرقية عندي بتكون في مكان ما تتحرك، موصولة بالانتنا، موصولة بالكهرب. وراح نحط الماونت الثاني اللي هو للميكروفون على ارم شوية اطول. طريقة طبعا سهلة مثل ما ركبنا اللي قبله. اول كرة تدخل هنا، ثاني كرة تدخل في الخلف هنا، ونسكر عليها. simple. So this is mount number 2. نيجي على mount number 3. طبعا mount number 3 اللي بيكون للجهاز اللاسلكي. اخترنا الارم اللي هو medium size، وايضا راح نستخدم شيء مختلف هنا، مغناطيس، عشان اقدر اخذ الميكروفون بكل سهوله وارجعه في مكانه بكل سهوله. الماجنتيك ماونت شويه مختلف، لازم تشتروا هذه القطعه. ايضا القطعه هذه تركب ورا الماجنتيك ماونت، وتستخدموا السكروبات اللي معاها. 2 screws, one goes from here, one goes from here. تيتوا عليهم شوي واموركم طيبة، بسيط جدا. فكذا I screwed these on، ركبناهم. بنحطه على الماونت بنفس الطريقة، one on this side والكرة on the other side، ونتيت عليه. فهذا صار عندنا ماونت نمبر 3. نروح نركبه في السيارة الحين. للأسف ما صورت التركيب على السيارة، لكن المسألة كانت بسيطة. 2 سكروز في الجاتر ماونت عند الجير، وبعدين ركبت عليهم الماونتس. طبعا الرام ماونت افيلبل في عمان عند بي بي سي عمان. وأتمنى أنكم تستفيدوا من هذه الحلقة، وأتمنى أنكم تعملوا لايك، شير وسبسكرايب، and don't forget to keep exploring.